السلام عليكم المشاهدين، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. وصفتنا اليوم غنديروا ال confiture ديال الماندالين. عندنا 2 كيلو الماندالين، كنقيوهم من القشرة ونحيدوا لهم دوك الخيوطه ديالهم، وكنديروه في الخلاط ديال ال Moulinex، كنطحنوه بحال هاد الشكل هذا. كنقيو منه كاع دوك الخيوطه اللي تيكونوا فيه في الوسط. كنطحنوه في ال Moulinex حتى يولي على هاد الشكل هذا طالق الرغوه. كنديروه في الكوكوط، كنردوه فوق البوطه باش كيطيب. كنديرو زلافه ديال السنيده، كنحركوه مزيان حتى كتذوب لينا ديك السنيده. كنرخفو عليه البوطه مهيله وكنخليوه يطيب. كنبقاو مرة مرة نحركوه حتى يولي على هاد الشكل هذا هكا ثقيل بحال هاد الشكل هذا. عاد كنخويو في شي اناء بحال هكا باش كنشوفوه كيفاش جا. ها هو كيفاش جا ثقيل بحال ال confiture ديال الحانوت بحال هاد الشكل هذا. شكرا، نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.